غير اسمح لي، علاه نروحوا بعيد؟ هذه ما عندناش même pas 20 يوم، ها بال détroit تاعها كلشي مدخلينها في وزارة التجاره، جايب لي sucette تاع كلب حاشا. هذه مثل نزيد نستورد فيها انايا، هاي sucette تاع يعني كلب. نخدموها هنا. هي هذه اللي نخدمها ما يخدمهاش كاع. OK، العظام راه غيطايش حاشاك، راه الزوبي راه دايرة واد هنايا. تا الوالي اللي خرج القوة العمومية الشعب تاعو في بن شكاو، مشروع وطني تاع رقم واحد، لقيتهم يخرج فيهم بالقوة العموميه. جيت انايا عاقب هكذا passager عاقب، لقيتهم، قلت لهم علاش تخرج فيهم؟ قال لي الوالي عطانا امر، عطاهم décision. انت كيف تروح تسكنوا في وزراء بلديه يديه الدائرة تاع وزراء، وزراء ما يقبلوش، يقول لك هذا كيف تخلي لي الشعب تاعي تاع وزراء وتجيب لي تاع بن شكاو؟ هذا عنده بقرات كيف قلت له هذا عنده بقرات، كيف تروح تسكنوا في باطيمه؟ هذا ما يقدرش يسكن في باطيمه. هذا اعطي له في مناطق ريفيه تاع 70 مليون وكذا. عباك باللي يخرجهم في الشتاء مساكن وجا زيد منع ال transport تاع الثقيل، قال لهم ولا اهل المديه منعهم يدخلوا للمديه. يعني هذا الوالي، اسمح لي. هذا الوالي، اسمح لي، جاء عنده خاصو غير كوابس، راه لابد من الكوبس. جاني خلاص قال لي، رحت لي قلت له علاش ما خليتهمش يدخلوا؟ قال لي بال portable تاعو، قال لي هذا كيفاه كاميو يدخل؟ قلت له كاميو جاء من سطيف راح الجزائر العاصمه، راهم يخلوهم يدخلوا 10 تاع الليل. هذا مسكين شوفير يسكن في باطمه بعيد وكذا، كيف يخلي ال semi برا ويدخل؟ قلت له صح، من 6 تاع الصباح ل 6 تاع العشية راني معاك، كاين اكتظاظ وكاين كذا، بصح في الليل يدخلوا. واش؟